السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. في حي شعبي قديم في القاهرة كان في بيت صغير معروف إن ليه تاريخ مظلم. أي حد سكن فيه كان بيلاحظ حاجات غريبة بتحصل. البيت ده كان فيه مراية كبيرة محطوطة في الصالة. المراية دي ما كانتش زي أي مراية، كان دايما اللي يبص فيها يحس كأن حد تاني بيبص عليه. مفيش حاجة اسمها عفاريت، قالها خالد، الشاب اللي قرر يأجر الشقة بعد ما الكل رفض يسكن فيها. خالد كان شاب جريء، دايما بيتحدى الخرافات وما عندوش خوف من الأساطير. قرر إنه يسكن في البيت رغم تحذيرات الجيران. في أول ليلة كل حاجة كانت عادية، بس بعد نص الليل حس خالد بحركة غريبة جواه الشقة. طلع من أوضته وبص حواليه، ما لقاش حاجة. رجع تاني، وقبل ما يدخل الأوضة لمحت عينه حاجة غريبة في المراية الكبيرة اللي في الصالة. في ضوء القمر الخفيف اللي كان جاي من الشباك شاف حاجة مش مفهومة. حد تاني كان واقف جنبه. وقف خالد مذهول، حس قلبه بيخبط بسرعة. ركز عينه في المراية لكن ما شافش حاجة غير انعكاسه. أكيد أنا بيتوهم، قال لنفسه وحاول ينسى اللي حصل. قفل باب الأوضة عليه وقرر إنه ينام، بس النوم ما كانش عايز يجي. كل ما يقفل عينه يحس إن في حد بيبص عليه. أخيرا قام وافتح باب الأوضة وقرر يبص في المراية تاني. كان في حد واقف فيها، بس المرة دي كان واضح. راجل طويل، لبسه قديم، وشه ما فيهوش ملامح واضحة، لكن عيونه كانت سودة كأنها حفرة ما فيهاش نهاية. خالد تجمد في مكانه، والراجل اللي في المراية بدأ يقرب أكتر. كل خطوة كان بياخدها جوه المراية كان قلب خالد بيتسارع أكتر. في اليوم اللي بعده خالد قرر يكسر المراية، لكن لما حاول يحركها لقاها متثبتة في الحيطة كأنها جزء منها. كل مرة يحاول يشدها يحس كأن إيده بتتشبك فيها. مستحيل! إيه ده؟ صرخ وهو مرعوب. سمع صوت ضحكة خافتة وراء ظهره. لف بسرعة، ما لقاش حاجة، بس لما رجع يبص في المراية شاف الراجل واقف ورا ظهره، المرة دي بيبص عليه بابتسامة شيطانية. انت عايز ايه مني؟ صرخ خالد. الراجل في المراية ما قالش حاجة، بس رفع ايده ببطء وأشار على باب الشقة. خالد لقى نفسه بيتحرك لوحده ناحية الباب كأنه مسلوب الإرادة. فتح الباب وخرج، ولما بص وراه لقى الراجل بيتحرك من جوه المراية وبيمشي معاه جوه الحيطان. خالد قرر يسيب الشقة ويهرب. جري في الشارع وهو مش قادر يتنفس. أول ما خرج حس بشيء بارد بيجرح إيده. بص عليها لقى علامة جرح، كأن حد مسكه بقوة من دراعه. إيه اللي بيحصل؟ همس لنفسه وهو خايف. رجع للشقة في اليوم اللي بعده عشان ياخد حاجته، لكن لقى المراية مكسورة وجنبها ورقة مكتوبة بخط يد قديم. أي حد يبص في المراية دي بيبقى ليه نصيب من اللعنة. اللعنة ما بتخلصش وهتفضل معاك لحد ما تموت. خالد حس برعشة وقرر يحرق المراية، ولما النار اشتعلت سمع صوت صراخ رهيب كأن في حد بيتعذب جواها. المراية اتكسرت بالكامل، لكن الراجل اللي جواها ظهر على الحيطة بشكل مخيف كأنه بيتفرج عليه. بعد ما كسر المراية خالد افتكر إن اللعنة انتهت، بس كل ليلة كان يحس بوجود الراجل جواه الشقة. عيونه ما كانتش بتتحرك، لكنه كان دايما يحس إنه بيتفرج عليه. وفي ليلة قرر خالد يروح لمشايخ عشان يحكوله عن اللعنة. واحد منهم قال له الراجل ده كان شخص عادي، اتقتل بطريقة بشعة واتحبس روحه في المراية، عشان كده محدش يقدر يحرره، وكل اللي حاوله ماتوا في ظروف غامضة. خالد ابتسم وقال لكن أنا مش خايف. مرت أيام، وكل يوم كان الراجل يقرب أكتر، لحد ما في ليلة حسن لقى نفسه محبوس جوه المراية، وشاف الراجل بره المراية بيبص عليه بابتسامة انتصار. خالد بقى جوه والراجل خرج، بقى حر. ومن يومها بقى خالد محبوس جوه المراية مستني الضحية الجديدة اللي هتبص فيها عشان يكمل اللعنة من جديد. بعد ما خالد اتحبس جوه المراية محدش كان عارف حاجة عن اللي حصل ليه. الناس في المنطقة كانوا بيفتكروا إنه ساب الشقة وراح يعيش في مكان تاني، لكن الحقيقة
كانت أبشع بكتير. الراجل اللي خرج من المراية بدأ يعيش حياة خالد، لابس هدومه وبيتعامل مع الناس كأنه هو. لكن الشقة ما فضلتش فاضية. بعد فترة جت عيلة صغيرة تسكن في البيت، راجل ومراته وبنتهم الصغيرة نورة. من أول يوم البنت الصغيرة بدأت تحس إن في حاجة غلط. ماما، في حد بيتفرج علينا من المراية، قالتها نورة وهي بتبص على المراية الكبيرة اللي في الصالة. أمها ضحكت وقالت: دي مراية يا نورة، ما تخافيش. لكن نورة كانت بتصرخ كل ليلة وتقول إن في راجل عيونه سودة بيظهر في المراية. في ليلة نورة قررت تتحدى خوفها. راحت للمراية، وقفت قدامها وهي لابسة بيجامتها الصغيرة وشعرها الناعم واقع على كتفها. كانت بتبص في المراية وبتسأل: انت مين؟ وفجأة ظهر خالد في المراية، عيونه كلها خوف وحزن. انت لازم تخرجي من هنا، المكان ده مش آمن، قالها بصوت مرعوب. نورة اتجمدت في مكانها، قلبها بيدق بسرعة. انت مين؟ سألت وهي مش مصدقة اللي بتسمعه. أنا مسجون هنا، والراجل اللي بره ده مش أنا، لازم تهربي بسرعة. A man is walking and Khalid is shouting before the man with the black sunglasses appears in the mirror. Khalid is holding the man's shoulder and he is pulling him towards him until he disappears. نورة جريت على أمها تصرخ: ماما، في راجل محبوس جوه المراية، عايزني أخرج. بس الأم استغربت وبصت في المراية وما لقتش حاجة. في الليلة اللي بعدها بابا نورة قرر يغير ترتيب الأثاث. حاول يحرك المراية الكبيرة بس لقاها متثبتة جامد في الحيطة. إيه ده؟ هي دي متركبة إزاي؟ قال وهو بيشدها. نورة صرخت: ما تحركهاش، هي مسكونة. لكن الأب ضحك وقال: مفيش حاجة اسمها مسكونة، دي مجرد مراية. وفجأة حصل حاجة غريبة. صوت ضحكة شيطاني خرج من المراية. نورة اتخبت ورا أمها والأب وقف مذهول مش مصدق اللي بيسمعه. المراية بدأت تهتز وطلع منها دخان أسود كثيف. ابعدوا عنها، صرخت نورة وهي بتبكي. بس كان الأوان فات. الراجل اللي عيونه سودة ظهر جوه المراية ووشه مليان شر. أهلا بكم، البيت ده دلوقتي بيتي، قالها بصوت مخيف قبل ما يمد إيده من المراية ويمسك إيد الأب. الأب حاول يسحب إيده لكنه حس كأن إيد الراجل دي بتسحب روحه منها. صرخ بأعلى صوته: ابعد عني! بس الراجل كان أقوى. نورة جريت تجيب أي حاجة تضرب بيها المراية. جابت عصاية حديد وضربت المراية بكل قوتها. المراية اتكسرت والراجل اختفى، لكن خالد ظهر، عيونه كلها دموع. ساعديني. ثم صرخ وهو بيبص لنورة: انت الوحيدة اللي تقدر تخرجني. ازاي؟ سألت نورة وهي بتحاول تهدي نفسها. لازم تلاقي المراية الأصلية، دي مجرد نسخة. المراية الأصلية في مكان تاني في البيت وفيها الروح الحقيقية بتاعتي. بدأت نورة تدور في البيت، في كل أوضة وكل ركن، لحد ما لقيت باب سري تحت السلم كان مغطى بطبقة سميكة من الغبار. فتحت الباب ولقيت قدامها أوضة صغيرة جواها مراية قديمة مليانة خربشات ونقوش غريبة. دي هي، همست نورة وهي بتبص على المراية. فجأة ظهر الراجل اللي بعيونه السودة فيها، لكن المرة دي كان شكله مشوه أكتر. مش هتقدري تخرجيه، صرخ بصوت مدوي، والإيدين طلعت من المراية عشان تمسك نورة. نورة جريت بسرعة، جابت مطرقة حديدية وبدأت تضرب في المراية بكل قوتها. كل ما تضرب الراجل كان بيصرخ أكتر، لحد ما أخيرا المراية اتكسرت لقطع صغيرة ونورة وقعت على الأرض مرهقة. الدخان الأسود طلع من المراية، وشوشة خافتة بدأت تسمع في المكان. خالد ظهر، لكن المرة دي كان وشه هادي وعيونه مليانة امتنان. شكرا يا نورة، انت حررتيني أخيرا، قالها بابتسامة قبل ما يختفي ببطء، تاركا البيت في سكون تام. بعد ما نورة حررت خالد، العيلة قررت تسيب البيت فورا. بس لسه في سر غامض ما انكشفش. المراية الأصلية كانت ايه قصتها؟ وليه خالد اتحبس جواها؟ محدش يعرف. لكن الأكيد إن أي حد يفكر يدخل البيت ده تاني هيسمع نفس الصوت القديم بيقول: أهلا بيك في بيت الرعب.
مستعد تلعب مع المراية